السلام عليكم. كان عندي بتي بروجي كان لازم ندير اون انترفاس جافا وخدمت انترفاس واحده اخرى وحبيت نبريزونطيها لكم نوريكم من الازل كيفاش تخدم ابليكاسيون في الفيديو ديالك يوزيكي معناتها تكليكي عليها تلونسا بالجافا من ا زد اون يوتيليزون نستعملو الاي دي اي اكليبس ونستعملو واحد البلوجين اسمو ويندو بيلدر. ابليكاسيون فريمون سامبل. واش دار؟ دخل باغ اكزومبل يوزر نيم ودخل باسورد وتفيريفي اذا صح ولا لا. عندك 3 بوطون، عندك ريسيت كونيكت و اكزيت. اوكي ريسيت باين شي داير باغ اكزومبل كتبت باسورد يوزر نيم وباسورد وطابت على ريسيت هادي بصح هنا لو كان سي يوزر باغ اكزومبل نضربو بعض الباسورد واش يخرج لنا حال كي تخدم انتر انسايد. المهم انفاليد لوغين حتى تكتب اوكي كودي ديزا اتونسيون ديال الموباس الدنيا تاع دي زد اوكي. دير في بالك بلي هاد الابليكاسيون ماشي غتسيرشي نوريكم الازل كيفاش درتها من ديزاين الكود وكيفاش نكوديو هاد لي بوطون من الازل. دوكا نورمالمون كنستالي دي كليبس ونورمالمون الانستالاسيون تكون فاسيل ناكس تو كنستالي دي كليبس. ابخي دوكا نستاليو سوينغ و ويندو بيلدر. اوكي باش تستالي سوينغ و ويندو بيلدر دخل هيلب و انستال نيو سوفتوير. تخرج لك هاد لاباج وتحوس اول افيلابل سيت لهنايا وتحوس على ويندو بيلدر. بون انا انستاليتو ديجا كونيكسيون راهي ثقيله والبيسي ثقيل دونك نجي نكمل يطول. هنكريو البروجي ديالنا سميه باغ اكزومبل تيوتو فينيش دوزي ديالنا نكريو سانز اوكان بروبليم. نكريو نيو بون نسحق باكيج دونك نكريو باكيج لا جابش ندير التسويع في ديالها باغ اكزومبل نسموها تيوتو فينيش. اوكي دوكا انا كرينا الباكيج ديالنا. مور كرينا الباكيج ديالنا دوكا نكريو باش نديرو الانترفاس ديالنا. باش نديرو الانترفاس كليك دروا نيو اوردر. اوكي مور كنستالي ويندو بيلدر يخرج لك هكذا. نروحو حنا لويندو بيلدر نكليكيو سوينغ ديزاينر ابليكيشن ويندو. اوكي تكليك على ابليكيشن ويندو ونفس تسمي الابليكاسيون ديالك باغ اكزومبل first finish. اوكي نورمالمون هاد الكود يجينيري لك اوتوماتيك يعني وحده يجي. مور ما يجي هاد الكود هذايا نورمالمون يخرج لك سورس وديزاين من تحت. باش يدير بالك نورمالمون تبان سورس ديزاين. اوكي حنا ندخلو ديزاين دونك هادي هي ديزاين تاع الابليكاسيون ديالك راح ديرها. باش نكبرو شويه لا فيناتر كليك دو فوا كليك غوش فيرست اب وتكبر لا فيناتر. اوكي علاش نديرو ابسولوت لي اوت العجل باش كي ندخلو زعما لي فوتو اكسيتيرا راح يجي نقدر نموديفيهم كيما نحب نكبرهم ونصغرهم كيما نحب. هذا ما كان جوست العجل هذا. اوكي دوكا لا طاي تاع لا فيناتر ديالك باش تكبرها كليكي على لا فيناتر وتكبرها كيما حبيت. اوكي دونك هنايا واش عندنا؟ هنا عندنا واش راح نقدروا نيتيليزيو في الابليكاسيون ديالنا. هادوما سي جوست افايس دي لابل لي بوطون تيتيليزيهم في الابليكاسيون ديالك. اوكي دونك الابليكاسيون ديالنا ملي نعطولها ان تيتر من الفوق باغ اكزومبل باش دير تيتر تكليكي على لافيناتر من الفوق تكليكي هنايا هنا تلقى تايتل في البروبريتيز اسمها ماي فيرست ولا اسمها لوجين اب. اوكي دوكا كيما راك تشوف انا درنا تيتر لابليكاسيون ديالنا. دوكا واش لازم نديرو؟ لازم نديرو دي لابل وين ندخلو التكست ديالنا باك جراوند تاع لابليكاسيون. باش نبدلو باك جراوند تكليكي على لاباليت هادي ودير باغ اكزومبل وايت بلاك كيما حبيت. اوكي انا نديرو وايت. دونك لابليكاسيون ديالنا ولا بيضا. دوكا نديرو شويه ديزاين. بون لي ديزاين فيزيو بيان فيه تبعني شويه جي لابل هادي تاع يوزر نيم. دونك جي لابل سي بور انسيري ان تكست باش دير تكست في لابليكاسيون ديالك يعني باش تكتب في لابليكاسيون ديالك. انا واش نسموها باغ اكزومبل
شي باغ اكزومبل يوزر نيم. اوكي يوزر نيم. دونك عندنا يوزر نيم، ابخي نديرو كونترول سي كونترول دي، نديرو باسورد. اوكي دونك عندنا دو تكست يوزر نيم و باسورد. دوك راني حاب هادو هما يوزر نيم و باسورد نكبرهم شويه. اوكي باش نكبرو التكست ديالي نعطيو بيان ندخل برك دونك نسمع بين زوج. اوكي ندخل فونت مور ما ندخل فونت ندير باغ اكزومبل بولد. انا كيما تشوف عندك لاطاي ستيل ايطاليك بولد، ولا هنايا لي فاميلي يعني كتيبه كيفاش. دوكا نديرو ندخلو التكست ديالنا. باش تدخل التكست زي جي تكست هايليك لهنايا وتكليكي، ابغي تحكم هادي سيليكسيونيها كوبييها. بون كوبييها باش نديرو باسورد. دونك باسورد ندير جي باسورد فيلد. علاش ندير جي باسورد فيلد؟ باسكو تو سامبلومون باش كيدخل ليوتيليزاتور المود باس ديالو يخباه. اوكي دونك جي باسورد فيلد. دوكا نديرو البوطون ديالنا. البوطون ديالنا واش عندنا؟ عندنا اكزيت، عندنا اكزيت كونتاكت وليست. اوكي ليست نديرها هنا كيما تشوف البوطون تقدر ديرو ملي حبيت. كيما هنا هذا ليست. باش تبدل التكست توجور تكليكي على البوطون ديالك وتجي هنايا ليست. اوكي انا سي كونات انا سي اكزيت. اوكي دونك هنا نصنع لي الابليكاسيون ديالنا. باش ندير التصويره لهنايا انا جينيرالمون ندير جي بانل. الانترفاس ديالي سي بون كملتها. بقى لي غير الكود. كيما راك تشوف مازال مستيج كاع الكود، مازال فريمون مستيج كاع الكود. فريمون ساهل باش تخدم انترفاس جرافيك هكذا. بون دوكا مورنا درنا لا بلاتفورم ديالنا، يعني درنا لابليكاسيون ديالنا كيفاش راح تكون. دوكا ندخلو شويه في الكود. اوكي باش ندخلو في الكود، باش يعني تخلط في الكود تاع البوطون هذوما، دوبل كليك في البوطون اللي راح تكودي. هذا البوطون ساهل جو بونسي نكوديو هكا هنايا، ساهل فيه هكا هو اكزيت. اوكي دونك غير كليك عليه يخرج من الابليكاسيون. دخل اكزيت دوبل كليك فيها يخرج لك ديريكتومون ميثود ولا فونكسيون اللي راح يعني تكوديها واش يصرا كي يكليكي ليوتيليزاتور. اوكي باش يكيتي برك نديرو سيستم بون اكزيت نديرو زيرو. دوكا هكذا انا كودينا بون اكزيت، بقالنا كونيكت وبقالنا ريسيت. اوكي دوكا مور ما كودينا ريسيت، دوكا لازم نكوديو البوطون ساهل فيهم بين ريسيت و كونيكت. بونسكو ريسيت هو ساهل فيهم، دونك نروحو لريسيت. دوبل كليك فيه يخرج لك ديريكتومون لا ميثود اللي راح يصرا فيها اكسيون كي اليوتيليزاتور يعبز على ريسيت. دونك ريسيت سي هو البيت ديالو. كنت انا نديرو هنايا كي دخل يوزر نيم و باسورد اليوتيليزاتور يقدر يعبز على ريسيت ويمسحهم بين زوج. ساهل. باش نديرو هادشي لازم نديرو اسم لي فاريابل اللي سميناهم لهنايا. دونك تكست يوزر نيم كوبييه، ندخلو ريسيت ونقولو تكست يوزر نيم يعني لا فاريابل هادي بوان سيت سيت تكست زيرو نيل. اوكي انا
نقولوش نقولوا برك كي يعبز على reset text username يولي فيه والو. نزيدو لا دوزيام فاريابل اللي هي password. كوبي واش ميصرالناش ايرور دو سانتاكس دونك كوبي اسمها فاريابل text password point set text. اوكي دوكا ما كودينا ريسيت و اكسيت بقانا غير كونيكت دوبل كليك ليها ولا مشوز. واش نسحقو ماشين دو كاركتر باش نبداو ليوتيليزاتور واش يدير ليوتيليزاتور واش يدخل كوم انفورماسيون سترينغ يوزر نيم سترينغ باسورد. هادي ديكلاراسيون تاع جافا تعرفو. دوكا ني حاب دوكا هاد لاجون دو كاركتر ندير فيها ليوتيليزاتور باش يدخل بور سا لازم نوتيليزي لا فاريابل لي سميتها اللي هي text username. علاش باسكو سي لا فاريابل تاع الشون ديالي باش نوتيليزيها نقولو get text. اوكي نزيدو دوزيام باش نقولو باسورد سميناها فاريابل الشون تاع باسورد سي text password get text. هكذا سامبلومون شنو نقولو دخل ليوتيليزاتور ديرهم هاد لي دو فاريابل اللي هما شي دو كاركتير يوزرنيم و باسورد. ومن بعد واش راح ندير راح نكومباري يوزرنيم و باسورد لي انيسياليزيتهم انايا اللي بديتهم انايا مع واش دخل ليوتيليزاتور. اوكي دوكا ما ديت لي دو فاريابل لازم نكومباريهم مع واش ليوتيليزاتور دخل. اوكي بون باسورد اون كونتينز باغ اكزومبل الكود ديالي واش نحب ندير البلاد لازم نتيجه ندير باس ديالو باش ندير كذا دونك شنو نقولو باسورد با كونتينز اذا المود باس ديالو فيه ديزل و يوزر نيم و كوديني دون لو كا هذا خليه يدخل ونافيشيو بتيت بوت ديالوغ. مش عارف اكزاكتومون سانتاكس مي ابري جي اوبشن بين بون كوبي تاع اوفر فلو من الاخر جي اوبشن بين شو ميساج ديالوغ نول. هنا واش راح نديرو باغ اكزومبل واش راح يافيشي لكم ميساج جي اوبشن بين كانسل اوبشن جوست une petite interface هكذا petite fenêtre as dans le cas quand t'as maintenant وين نغلط في المود باس واش ندير dans le cas نغلط في المود باس بين دي كود برك هنايا ولي ندير كانسل ندير اوكي Last cancel there.
بون وصلنا لافان تاع لا فيديو، جيسبر كو عجبكم الكونتوني. ان شاء الله راح ندير دوطر فيديو وين ندير دي توتوريالز هكذا، يعني كلكو لونغاج دو بروغراماسيون. اذا حبيتو دوطر كونتوني في نفس يعني الموضوع، وعرفوا بلي يعني تعاونوني بزاف كي تابوني وتموتيفيني باش ندير دوطر كونتوني. يعطيكم الصحة.